السلام عليكم يا جماعة. ده تاني جزء من المحاضرة التانية يا جماعة. هنتكلم على ايه specific question to ask the patient. يعني ايه الاسئلة ان انا ممكن اسألها للمريض ابدأ استخلص منها او ابدأ اشوف منها سبب الكحة ديت، زي احنا اتكلمنا على الاسباب اللي هي يعني الشائعة والاكثر شيوعا والكلام ده كله، وسيبنا من الاسباب اللي احنا بنتكلم عليها اللي هي الاسباب اللي هي اللايكلي لا قدر الله لو في كانسر او في هارت فيلير او الكلام ده كله. فايه اللي ممكن يسال للبيشنت في هذه الحاله؟ انا في الكف اول سؤال بساله سبيوتم كلر. اول حاجه طبعا هي الكحه دراي ولا شيستي، يعني كحه برودكتيف ولا ان برودكتيف، يعني كحه ناشفه ولا بلغم. طيب على حسب بقى لون السبيوتم ببدا اتكلم، يعني هل البلغم ده هل كحه ناشفه ولا بلغم؟ طيب ببلغم، ايه نوع البلغم اللي احنا ممكن نتكلم عنه؟ فهبدا في اول حاجه، يعني اصلا البلغم بالنسبه لي يصنف 4 اشياء. في حاجه اسمها ميوكويد، وفي حاجه اسمها ميوكو بيريولنت، وحاجه اسمها بيريولنت، وحاجه اسمها سيفير بيريولنت. يبقى 4 تدرج لحاله البلغم او لون البلغم يا جماعه زي ما احنا اتكلمنا. اول حاجه اللون الميوكويد ده هو زي ما احنا اتكلمنا، هو بيبقى السبيوتم نفسه او البلغم كلير، يعني شفاف، او وايت شويه يعني ابيض شويه، مع فروسي يعني في رغاوي زي رغاوي الصابون زي ما احنا بنتكلم عنها، ده بيسموها ميكويد. ابدا اتدرج الى مرحله اكبر اسمها الميوكو بيريولنت. الميوكو بيريولنت ان السبيوتم يبقى سلايتلي سيكر، يعني يزيد في السمك بتاعه او في الفيسكوزيتي بتاعته او في اللزوجه بتاعته، ويبدا يبقى كلاودي او اوبيك. كلاودي او اوبيك يعني يبدا يبقى معتم شويه، فاهمين يا جماعه؟ يبدا يبقى معتم، يعني اللون بتاعه يبقى جري، لون رصاصي او لون معتم شويه. هاجي على المرحله دول المرحلتين، ممكن ما تقولش ان هو في انفكشن، ما تقدرش ان في المرحله دي طبعا حصل في انفكشن. طبعا يا جماعه كل الفيرال انفكشن يعني ممكن يصحبه او ممكن يبقى ده اسمه برايمري انفكشن، يعني حصل فيرال انفكشن للابر ريسبيراتوري تراكت، فده بيسموه برايمري. ممكن يحصل حاجه سكندري ان هو يبقى في بكتيريال انفكشن كمان تبقى موجوده في هذه الحاله، فهذه اللي بتغير لون المخاط او لون البلغم. فنرجع تاني، يبقى انا عندي الميكويد اللي هو كلير او وايت شويه مع فروسي. نبدا نشوف الميوكو بيريولنت اللي هو اصبح مور سيكر شويه مع لون اصبح كلاودي او اوبيك. اخش على المرحله الثالثه اللي هي البيريولنت، وهنا اصبح لون البلغم في جرين او يلو، يعني في بقى اصفر او اخضر، فده البيريولنت. اخش بقى على السفيد بيريولنت. لا، في الحاله ديت الفيسكوزيتي بتاعه السبيوتم بتاع البلغم بتزيد جدا جدا جدا، لدرجه ان هو بيبقى ملتصق بمجرى التنفس وما بيخرجش بسهوله، بيخرج بصعوبه شديده جدا جدا جدا. وكمان بقى اللون ما بيبقاش بقى لا جرين ولا يلو، بيبقى دارك جرين، يعني اصبح اخضر غامق، فده بيسموه سيفير بيريولنت. يبقى ده الاربعه او التدرج الرئيسي للون البلغم اللي احنا بنتكلم عنه، واقول لكم كل لون من ده يبدا يكلمني على ايه. لو ميكويد يا جماعه احنا بنتكلم على مفيش انفكشن حاصل في الموضوع ده. طيب لو ميوكو بيريولنت يبقى فيرال انفكشن، لسه ما حصلش بكتيريال انفكشن. يبقى انا لو ميكويد، لو لون البلغم عندي ميكويد، يبقى انا ما بتكلمش على انفكشن اصلا موجود عندي. لو بتكلم على ميوكو بيريولنت يبقى انا اصبح عندي فيه فيرال انفكشن وليس بكتيريال انفكشن، يبقى برايمري فيرال انفكشن. طيب لو اصبح بقى يلو او جرين، يعني بقى اصبح بيريولنت، بقى اصبح في الحاله ديت في انفكشن موجوده، سكندري انفكشن من بكتيريا موجوده بالنسبه لي. ده بالنسبه للون البلغم، وانت تقدر توصفه ازاي. طيب لو قدر الله لو هيموبتيسس، يعني البلغم اصبح فيه دم ملتصق بدم. طب الدم ده ليه كذا لون؟ بيقول لك ان هو لو راست كلر يعني لون صدأ الحديد، في الحاله دي ممكن تبقى نمونيا اللي هي التهاب الرئه والحاد. طيب لو بينك اللي هو اللون البينك، يبقى ممكن يكون ليفت فينتيكولار فيلير، لا قدر الله فيلير او فشل عضله القلب، او فشل الفنتيكولار بارت ليفت من عضله القلب. طيب لا قدر الله لو دارك ريد، بتكلم على ممكن يبقى كارسينوما. يبقى ده بتدرجوا جميعا، لا اما ميكويد مفيش انفكشن، لا اما ميوكو بيريولنت يبقى فيرال انفكشن، لا اما بيريولنت اصبح فيه سكندري بكتيريال انفكشن، لا اما في دم موجود عندك في البلغم، والدم 3 انواع، يا راست
راست كولر فده نمونيا، يا بينك كولر فده هارت فيلير، يا دارك ريد كولر وده اصبح عندك السبب الرئيسي ممكن يكون لا قدر الله كارسينوم. يبقى ده الاسباب الرئيسيه. طيب في اوقات ممكن ينزل البلغم بتاعت السبيوتم بتاعت البيشنت بريد كولر، او يعني السبب الرئيسي بالنسبه لي يعني في يعني لون ريد، اللون اللي هو يعني لون الاحمر، لون الدم الطبيعي. فده بيقول لك ممكن تكون الشعيرات الدمويه الصغيره اثناء الكحه. طبعا الكحه بتيجي بقوه شديده جدا، ممكن يحصل رابشر في الشعيرات الدمويه الصغيره او البلاد فيسلز الصغيره جدا، فده يسبب بالنسبه لي او يسبب مشكله كبيره، ان هو يعني اسف المشكله ما تبقاش كبيره، ان هو ده حاجه طبيعيه نتيجه ان هو بيحصل بليدنج صغير جدا في البلاد فيسلز او الشعيرات الدمويه الصغيره اللي موجوده في لحظه خروج الكحه، فده ممكن تعمل رابشر صغير او انفجار فيها بسيط، فده يخرج دم احمر. يبقى انا الدم في حاله لو كان في الدم يا اما راست كولر ده المشكله بالنسبه لي، او بينك كولر، او دارك ريد يعني دم احمر داخل على سواد او غامق جدا، فده لا قدر الله ممكن يبقى كانسر. ده بالنسبه يا جماعه الاول سؤال اللي هو السبيوتم كولر. تاني سؤال بالنسبه لي النيتشر بتاعت السبيوتم، ودي تهمني فيها جدا، هي الاوفنسيف فول سميلنج، يعني يكون البلغم ريحته نفاذه وسيئه جدا جدا جدا. ده يعني بينزل البلغم بريحه او برائحه كريهه جدا ونفاذه، فده ممكن يكون برونكيكتاسس نتيجه السد الرئويه او السي او بي دي، او ممكن يكون لانج ابسس اللي هي ممكن يكون خراج الرئه. ده بالنسبه للنيتشر بتاع السبيوتم. ده تاني سؤال. طيب تالت سؤال يا جماعه اللي هي الاونست بتاعه الكحه، يعني هي بتبقى الصبحيه ولا بالليل؟ بيقول لك لو هي وورس ان ذا مورنينج يعني في النهار الصبح بدري اول ما الشخص يقوم من النوم، فده على طول ترجحه لا اما برونكيكتاسس لا اما كرونيك برونكايتس، والاثنين سببهم سي او بي دي سد رئوي. ده اول سبب. طيب لو الكحه في النايت يعني في الليل، وممكن تبقى انترميتنت يعني متقطعه، يعني ممكن تخلي الشخص يقوم من النوم بصوره يعني ويكون الريتابل يعني مش مستقر حتى في نومه، فدي الكحه ممكن تكون سببها الازمه. هل الازمه بتبدا في السن الكبير؟ لا، هي الازمه بتبدا من 5 6 7 سنوات في الطفل الصغير، وبيكون طبعا في فاميلي هيستوري، يعني في هيستوري للعيله دي، او للطفل ده غالبا بيكون في اكزيما، في هي فيفر اللي هي الريجيك راينايتس او حساسيه الجيوب الانفيه، فبالنسبه له تكون الازمه مور او السبب المين كوز ممكن يبقى في الحاله دي الكحه. يبقى انا الانسب بتاعت الكف يا اما في النهار يعني في المورنينج يا اما بالليل. بالليل غالبا ممكن ترجح لك ازمه، وغالبا برضو يعني طبعا لو البيشنت جاي لك كبير في السن وهو متشخص قبل كده طول عمره ان هو في ازمه او الكلام ده كله، ده تقدر تتكلم عليه. لو طفل صغير بيبقى غالبا في العمر 5 6 7 سنوات، طبعا ريكارنت يعني جات له الكحه ديت على مدار 5 أو 6 مرات هذه السنه، وعنده هيستوري موجود بالنسبه لي اكزيما او عنده هي فيفر، او يعني بالنسبه لي يبقى ده سبب رئيسي ان هو عنده حساسيه من نوع ما من اي شيء، فده ممكن مع الكحه المتكرره ديت يبقى السبب الرئيسي بالنسبه لي هو الاسم. ده الانسب بتاعه الكف. ده رابع حاجه يا جماعه اللي هي ديوريشن للكف، يعني بتستمر لمده قد ايه؟ لو 3 day duration يعني لو بنتكلم على ايام صغيره بتكلم على upper respiratory tract infection viral infection. لو 3 weeks يبقى انا بتكلم على acute او chronic bronchitis. لو اكتر من 3 months يعني بتكلم على اشهر، فانا بخش بقى على الحاجات اللي هي الصعبه جدا اللي هي tuberculosis او الكارسينوما، بتبقى more likely، او ان اصبحت الكحه ديت chronic bronchitis. chronic bronchitis السبب الرئيسي بالنسبه لها اللي هي يا اما ازمه يا اما COPD، يعني عنده ازمه صدر او عنده سده رئويه. ده في الاشهر. خلاص، ده بالنسبه لي للديوريشن. رابع حاجه يا جماعه او خامس حاجه اسف الايتش السن. لو الادلت لو حد كبير في السن ده غالبا بتكون الكرونيك برونكايتس هي السبب الرئيسي. لو طبعا طفل صغير زي ما قلنا اتكلمنا على 5 أو 6 أو 7 سنوات وريكارنت الكحه عنده موجود معاه اكزيما، فدي ممكن تكون بالنسبه لي الازمه هي السبب الرئيسي للكحه. طبعا السموكينج طبعا لو في الشخص ده بيكون سموكر او هيفي سموكر، وطبعا
طبعا الكحه بالنسبه له تبقى كرونيك يعني مستمره اكتر من اشهر 3 اشهر، فده بيكون السبب الرئيسي هو السي او بي دي او السده الرئويه، نتيجه ان هو في انفلاميشن او في التهاب حاصل في اللنج لفتره طويله من الزمن بدون تريتمنت او بدون علاج، يبدا يعمل ديستراكشن في مجرى التنفس ويسبب البرونكيكتاسيس اللي هي في النهايه بيسموها السي او بي دي او السده الرئويه. ده يا جماعه الاسئله اللي انا هسالها للمريض. السبيوتم كولر، واحنا تداركنا بلون السبيوتم. تاني حاجه ديوريشن بتاعت الكحه لمده قد ايه. تالت حاجه الاونست هي بالصبح ولا بالليل. رابع حاجه النيتشر بتاعت السبيوتم ده، يعني هل ريحته نفاذه لا قدر الله او ريحته سيئه جدا فيمكن يبقى لانج ابسس او خراج رئه. تاني حاجه الايتش او خامس حاجه الايتش بتاعت هذا البيشنت، هل هو ادلت ولا طفل صغير. وسادس حاجه السموكينج هابت او عاده السموكينج، هل هو هيفي سموكر يعني شره للسجاير ولا لا. فده اللي احنا بنتكلم عنه من الاسباب الرئيسيه او ال6 اسئله اللي انا هسالهم للبيشنت. هبدا اشوف بقى الكوزس بتاعه الكحه. اول حاجه زي احنا اتكلمنا 85 ل 90% من اسباب الكحه هي ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن فيرال انفكشن بالراينو فيروس. ده اول سبب موست لايكلي يعني اكثر شيوعا. يجي الاسباب اللي بعد كده يا جماعه اللي هي الابر ايرواي كوف سندروم اللي هي بيسموها بوست نيزل دوب. بيحصل ايه؟ بيحصل التهاب زي ما احنا اتكلمنا في الساينسز او في الجيوب الانفيه، وهذا الالتهاب يسبب ان في افرازات تنزل من الساينس على الثروت على الزور، فيبدا البيشنت يحس بان في مخاط نازل، طبعا طعمه لاذع او مالح زي طعم الملح وسيء يعني سيء الطعم بصوره كبيره جدا، وعلى طول بيحتاج ان هو بيقول لك البيشنت او بيجي يقول لك انا محتاج ان انا انظف زوري باستمرار يعني محتاج ان هو ينظف زوره اكتر من الطبيعي او ان هو بيبدا يعني سوالوينج الميوكس يعني يبدا يبلع الميوكس. فده بالنسبه لك يسمى upper airway cough syndrome. طبعا الالرجي هو السبب الرئيسي لليو اي سي اس للابر ايرواي كوف سندروم، وغالبا الكحه دي ما تكونش نون برودكتيف يعني ما تكونش كحه ببلغم، هو كميه بسيطه من الافرازات بتنزل على الزور وممكن تبقى يعني تسوء بالليل اكثر شويه من ساعات النهار الطبيعي. يبقى ده بالنسبه لي للابر ايرواي كوف سندروم اللي هي احنا بنتكلم على الالرجيك راينايتس السبب الرئيسي او حساسيه الجيوب الانفيه. طبعا ممكن يكون في اعراض ثانيه مصحوبه زي النيزل ديسشارج او البلوكج كونجنكتيفيتس اللي هي التهاب الملتحمه او التهاب العين، احمرار في العين، وإيتشنج في الاورال كافيتي يعني حكه بتجيله في الاورال كافيتي. طبعا قلنا الكحه ديت سببها الرجيك في الاوريجين يعني سببها بالنسبه لي هي الرجي او حساسيه، وبتكون يا جماعه اكثر شيوعا بين الليت مارش اند سبتمبر. احنا اتكلمنا على الفيرال انفكشن اللي هو السبب الرئيسي اللي قبل الموضوع ده بيكون الاكثر حدوثا في الوينتر اللي هي في شهر الثاني عشر والاول والثاني. بالنسبه للسبب اللي بيجي بعده اللي هي اليو اي سي اس بتكون حدوثا او اكثر في فتره من شهر الثالث من شهر مارس الى شهر التاسع، ده الاكثر حدوثا في هذه الفتره. ودي لان الهي فيفر او طبعا يعني انتقال حبوب اللقاح في الشهر الرابع والخامس بيزودها، ويقول لك الفتره دي هي فتره حساسيه الجيوب الانفيه. خلاص يبقى انا الكحه يبقى لو في الاشهر دي بقدر ارجح ان هي ممكن تبقى ابر ايرويز كوف سندروم. طبعا بتتعالج بيه يا جماعه، بتتعالج بالانتي هيستامين يعني بدي انتي هيستامين هو في الاساس، ودي كونجستنت اللي هي مزيلات الاحتقان. ده يعني ده العلاج الرئيسي بالنسبه لهذه الحاله. خلاص يبقى ده السبب الثاني من اسباب حدوث الكحه. طيب لايكلي بقى او حدوثه يعني بصوره يعني تاني حاجه في الشيوعا احنا قلنا الابر ايروي كوف سندروم ممكن تبقى اكيوت برونكايتس. اكيوت برونكايتس سببها فيرال انفكشن. خلاص يبقى برضه سيميلر اللي بيحصل من الفيرال انفكشن، وبتبقى برضه اكثر حدوثا في الاوتومن والوينتر يعني في الخريف والشتاء، يعني من الشهر التاسع والعاشر والحادي عشر والثاني عشر والاول والثاني. وتبقى الكوف ديت بتستمر من 7 ل 10 ايام. تمام. و
غالبا نورمالي بتبقى الفيرال انفكشن، بس ممكن يبقى سكندري حصل بكتيريال انفكشن، وفي الحاله دي لازما او لابد ان انا اعطي كمان انتي بايوتيك، يعني بالاضافه للتريتمنت اللي انا هديه للكحه ان انا ادي انتي بايوتيك كمان حاجه ازود بيها التريتمنت. طيب unlikely بقى كوزس، يعني مش الحاجات اللي اكتر شيوعا اللي هي الكروب، اللي هي لارينجيو تراكيو برونكايتس. لارينجيو تراكيو برونكايتس، الكروب اللي هو الخناق زي ما احنا اتكلمنا عنه، وده احنا قلنا يا جماعه ان هو بيصيب طبعا الاطفال. السبب الرئيسي بالنسبه له بيكون البارا انفلونزا فيروس، ما بتكونش راينو فيروس او اي نوع تاني من الفيروسز. بيجي بيأثر على مجرى التنفس، فبيعمل دايليتيشن، يعني انتفاخ في مجرى التنفس، فبيخلي فيه صعوبة شديدة في التنفس. وده الصوت اللي ممكن تسمعه في المريض ده او الطفل ده. طبعا الطفل بيكون صغير، يعني اهو طبعا من سنة مانسس ل3 يير، هو اكثر حدوثا من السنه الاولى للسنه الثانيه. بيكون المريض حتى او الطفل الصغير ده عنده صعوبه شديده جدا في الكحه، يعني بيسموها يعني ممكن ينتفض عشان يبدا يكح او يبدا يخرج الكحه بتاعته، بيسموها باركنج كوف. فده انتوا سمعتوها اهوت، وده الكروب او الخناق. السبب الرئيسي بتاعته بارا انفلونزا فيروس، يبقى الطفل هيجي لك من 6 شهور الى 3 سنوات، اكثر حدوثا من السنه الاولى للسنه الثانيه. طبعا بيبقى برضو حدوثا اكتر في فتره الخريف وفتره الشتاء. طبعا ممكن يبقى upper respiratory tract infection في الاول، وبعد كده موجود بارا انفلونزا فيروس، او البارا انفلونزا فيروس على طول موجوده مباشره تسبب الكلام ده كله. وطبعا بيبقى في الليل اكتر او في الايفنينج، في النايت يعني بالليل متاخر، بتبدا تبقى الانسيدنس او حدوث الكحه بتبقى كثيره جدا في هذه الفتره، او نسبتها كثيره في الليل، ما بيبقاش بالنهار، بيبقى بالليل. هذا الصوت صوت مميز جدا للكحه بتاعه الكروب لهذا الطفل الصغير. طيب بيقول لك ان هي مش حاجه خطر بالنسبه لي، ممكن يحصل ان هو ان شاء الله يعني نجاح ان هي الكحه تمشي في خلال 3 ايام او من يومين ل3 ايام. زمان كانوا بيعالجوا لحد القرن 19 بالستيم انهاليشن. يعني ايه؟ تحط الطفل في ماء ساخن في بخار، هذا البخار اللي بينزل او بخار الماء اللي بيدخل الى مجرى التنفس بيبدا يحسن التنفس او وظيفه التنفس لهذا الطفل ويبدا يرجع. الستاندرد تريتمنت الان بالنسبه لي لهذه الاطفال هو كورتيكوستيرويد ديكساميثازون، او ان انا يدي انهاليشن كورتيكوستيرويد اللي هو نيبولايزد بيديوسونايد، يعني بدل البيديوسونايد باي انهاليشن اللي هو كورتيكوستيرويد باي انهاليشن، او بيدي ديكساميثازول امبول. يعني بالنسبه لي فده او اورال طبعا، يعني شرب او انتراماسكولار. ديكساميثازول هو الستاندرد تريتمنت للكروب. يبقى انا اللي عايز اعرفه كروب ايه هو كروب، هو اسمه لارينجيو تراكيو برونكايتس. هذا عبارة عن سببه بارا انفلونزا فيروس، بتعمل ضيق في مجرى التنفس، تسبب هذا المشكلة او هذه الكحة. بعد كده الحدوث بتاعها بيكون اكثر في فترة الخريف وفترة الشتاء. الطفل اللي يصاب بيها طبعا بيكون الطفل يصاب بيها من 6 شهور الى 3 سنوات، واكثر حدوثا من السنة الاولى الى السنة الثانية. كانت تعالج قديما بالانهاليشن اللي هي الستيم انهاليشن، ان هو الطفل بيستنشق بخار الماء. وحديثا بالنسبه للستاندرد تريتمنت فور كروب هو ديكساميثازون اورال اور انترماسكولار انجكشن، او انا ادي انهاليشن بيديوسونايد. ده يا جماعه بالنسبه للكروب اللي هو السبب الثالث بالنسبه لي. انا كده بتكلم على فيري لايكلي اكثر شيوعا اسباب الكحه. اول ما حد يجي لي الكحه احط في دماغي 85 ل 90% ان هي فيرال انفكشن راينو فيروس. بعد كده ببدا اشوف السبب الثاني الاكثر شيوعا اللي هي الاور ايرويز كوف سندروم، اللي هي تمثل لي برضه نسبه ليست بقليله، اللي هي الرجيك راينايتس، التهاب الجيوب الانفيه. اول حاجه طبعا
بالنسبه لي هي طبعا حاجه ريكارنت، يعني موجوده او متشخص بها البيشنت قبل كده. تاني حاجه هي حدوثها الاكثر في الشهر الثالث الى الشهر التاسع. خلاص يا جماعه؟ فده وطبعا عنده اللي هو يعني عنده مجال قبل كده لحدوثها. تاني حاجه ان هو بيقول لك ان هو المخاط اللي موجود منها بيبدا تقول المريض بيبدا يقول لك ان والله محتاج انضف زوري باستمرار في افرازات لونها طعمها طعم الملح حادق بتنزل على زوري وبتسبب لي هذه المشكله. والكحه في الحاله دي ما بتكونش برودكتيف، بتكون نون برودكتيف او كحه دراي. ده السبب الثاني. السبب الثالث يا جماعه من الشائع اللي هي الكروب. قلنا في الاطفال الصغيره يبقى انا كده شخصت الطفل من 6 شهور الى 3 سنوات، وقلنا من سنه للثانيه للسنه الثانيه هي الاكثر شيوعا. ده كده 3 اسباب رئيسيه في الاكثر شيوعا والشائع. نيجي السبب الرابع يا جماعه اللي هو الكرونيك برونكايتس. الكرونيك برونكايتس بتبقى طبعا ديستراكشن حصل في اللنج تيشو او في انسجه الرئه نتيجه السده الرئويه اللي هي الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز COPD. خلاص؟ دي بتعمل لك كرونيك برونكايتس. الكرونيك برونكايتس بيشخصوها ازاي او بيوصفوها ازاي؟ بيقول لك ان هي الكحه بسيوطه على مدار الداي on most days for 3 or more consecutive months، يعني الاكثر من 3 شهور over the previous 2 years، في اخر سنتين. يعني الكرونيك برونكايتس اللي هي الكحه او التهاب الشعب الهوائيه اللي ناتج من السده الرئويه اللي هي عباره عن ديستراكشن او تدمير في اللنج تيشو في انسجه الرئه نتيجه الانفلاميشن اللي حاصل. السبب الرئيسي بيكون السموكينج او يعني الهيفي سموكر، الناس اللي هي مدخنه بصوره شرهه. بيقول لك ان هو بينتج او بيكح بلغم على مدار اليوم لاكثر من 3 اشهر متتابعه على اخر سنتين. يعني في اخر سنتين حصل له الاتاك ده، يعني كل على مدار 3 شهور هو على مدار اليوم يكح كحه بلغم عشان ينظف هذا مجرى التنفس، بتكون دي عباره عن كرونيك برونكايتس. طبعا قلنا السموكينج هو السبب الرئيسي، وبالنسبه لي بتكون اكتر حدوثا في النهار، يعني في المورنينج. اول ما يقوم من النوم محتاج هذا الشخص ان هو ينظف مجرى التنفس عنده باستمرار، فبيعمل يفضل يكح بلغم باستمرار. طبعا البيشنت دول بيكون اكتر من 40، يبقى انا كده وقت وصف، واكتر طبعا حدوثا في المن عن الومن، يعني في الرجاله عن الستات. ده الكرونيك برونكايتس. الكرونيك برونكايتس هو كحه على مدار اليوم لاكتر من 3 شهور اخر سنتين. السبب الرئيسي بالنسبه لها هي السموكينج، فتعمل الكرونيك برونكايتس. طبعا البيشنت ده بيكون سنه اكتر من 40 واكثر شيوعا في الرجاله عن الومن. والسبب الرئيسي بالنسبه لي اللي هو COPD اللي هي كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز او ديستراكشن اللي حاصل في انسجه اللنج. ده السبب اللي بعد كده. نيجي بعد كده السبب من اللايكلي برضو او حدوثا هي الازمه. الازمه يا جماعه ان شاء الله رب العالمين ليها توصيف كامل وشرح كامل ان شاء الله في الترم الثاني في السيستميك ريسبيراتوري سيستم. الازمه بقى والجايد لاينز للتعامل مع الازمه وازاي اتعامل مع البخاخات الازمه والكلام ده كله، بس انا بأشير هنا ليها بس كسبب من اسباب الكحه، ودي بتبقى اكتر حدوثا قلنا في الاطفال. يعني مفيش حد كبير او شاب يبدا نشخصه على ان هو ازمه في سن العشرينات او الثلاثينات، لا هي بادئه معاه من 5 أو 6 أو 7 سنوات هذا الطفل الصغير، عنده بالنسبه لي فاميلي هيستوري لالرجيك راينايتس او لنوع معين من الالرجي او اكزيما او اي نوع من انواع الحساسيه اللي موجوده قبل كده، والطفل عنده ريكارنت ابيسودز من الكف من الكحه بتيجي على مدار السنه، جات له 5 مرات او 6 مرات هذه السنه، بتروح بالتريتمنت بالعلاج وبعدين ترجع بعد شهر او ترجع بعد شهر ونص او ترجع بعد 15 يوم. فبالنسبه لي يكون السبب الرئيسي هو الازمه، فدي سبب بالنسبه لي. وهنا السيمبتومز يا جماعه ما بتكونش مستمره، بتبقى انترميتنت يعني متقطعه زي ما احنا اتكلمنا، وورس ات نايت يعني بتبقى شائعه اكتر ان هو تحصل في الليل، يعني بالليل بتحصل اكتر. وبروفوكد باي تريجر دي اللي هي مثيرات الكحه، يعني لو مثلا مثيرات الازمه، يعني لو لا قدر الله عنده حساسيه ظهرت
ظهرت في اي مكان اخر من الجسم، او لو خد ادويه مثلا زي مضادات الالتهاب، كل ده يسبب له ان هو يثير الكحه عنده، او دواء معين يسبب له الرجي، يسبب الازمه او يثير نوبه الازمه عنده. ده السبب كمان من الاكثر شيوعا او من الشائع. طبعا بيكون مصحوب لها شيست تايتنس يعني ضيق في التنفس، ويز يعني تزييق في الصدر او التنفس ليه صوت، وصعوبه في التنفس. تمام. بتكون اكثر شيوعا قلنا في الاطفال من 6 ل 8 سنوات. كل ده ما يخص الازمه، وبتزيد مع استعمال مثلا نانو ستيرويد انتي انفلاماتوري، ده بالنسبه او مضادات الالتهاب بتزود هذه الحاله. فده بالنسبه للازمه. طبعا هنتكلم عنها بالتفصيل ان شاء الله رب العالمين في الترم الثاني بصوره مستمره او بصوره اكبر او استفاضه اكثر كثيره. يعني ندخل يا جماعه على السبب الرابع من الشيوعا او من اللايكلي كوزز، اللي هي النمونيا او الالتهاب الرئوي الحاد. النمونيا يا جماعه نوعين، يا اما هاب يا اما كاب. هاب يعني هوسبيتال اكوايرد نمونيا، او هاب اللي هي كوميونتي اكوايرد نمونيا، يعني جايه من المجتمع. ديت اقل حده شويه من اللي بتحصل من المستشفيات، لان في المستشفيات هي طبعا بكتيريال انفكشن في الاصل، ستريبتوكوكس نمونيا. هي 80% من الحالات بتبقى عباره عن ستريبتوكوكس نمونيا، نوع من البكتيريا اسمها ستريبتوكوكس. طيب بالنسبه لي الكحه في الحاله ديت في الاول بتبقى نون بروتكتيف، يعني ما بتبقاش ببلغم، و بينفول يعني مؤلمه. طيب يبقى ممكن الفيرال انفكشن يا جماعه لو في الاول في كحه ولم تعالج لفتره، حصل سكندري بكتيريال انفكشن من الستريبتوكوكس لم تعالج، يبدا يظهر بقى عندي اعراض الالتهاب الرئوي. يبقى في هذه الحاله لازم يبقى علاج مساعد للكحه استعمال انتي بايوتيك في هذه الحاله. طيب في هذه الحاله بيقول لك ان الكحه بتبقى بتسوء بالليل اكتر، وطبعا في اعراض اخرى مع الكحه مصاحبه، اهمها الفيفر، ان الحراره توصل الى 40 41 درجه خلاص، وتعب عام في الجسم، وصعوبه في التنفس، بريزلسنس يعني صعوبه شديده جدا في التنفس، واكسبيرينس اوف بلوريتك بين يعني الم في الصدر شديد جدا. يبقى اول حاجه مصاحبه ان الكحه كمان معاها فيفر عالي، مش فيفر 38 او فيفر 37 ونص، لا انا بتكلم على 40 41 نتيجه سكندري بكتيريا انفكشن عنيفه بدات تبقى موجوده، والسبب الرئيسي بالنسبه لي في الحاله دي بيكون الستريبتوكوكس نمونيا. خلاص يا جماعه، يبقى النمونيا دلوقتي من ضمن الاسباب اللي ممكن تعمل كحه. عندي نوعين من النمونيا، اللي هي اكوايرد نمونيا كوميونتي او هوسبيتال اكوايرد نمونيا، واحنا اتكلمنا ان النمونيا ما بيكونش السبب كمان مصاحب ليها، يعني ما بيكونش كحه بس، لا كحه معاها فيفر عالي، حراره شديده، ومش حراره 37 ونص او 38، دي حراره بتبقى 40 41 مع ماليز يعني تعب شديد، مع هيدك يعني صداع شديد، مع بريزلسنس صعوبه شديده في التنفس، مع بلوريتك بين يعني الم شديد في منطقه الصدر. طبعا الحاله دي لازم اخد انتي بايوتيك، يعني ده اساسي بالنسبه لي. يبقى ممكن في الحاله ديت بيبقى الازيثرومايسين او السيفالوسبورين من التريتمنت الاساسي بالنسبه لهذه النمونيا. خلاص، ده بالنسبه للسبب الرابع يا جماعه في الكلام ده. السبب الخامس في الاكثر شيوعا هو الايس انهبيتور، يعني باخد ادويه زي الايس انهبيتور، او المريض ده بياخد بيتا بلوكر او بياخد نانو ستيرويد انتي انفلاماتوري، ممكن تسبب له كحه. في هذه الحالة أنا بسأل المريض إن هو يعني أنت بتاخد أدوية معينة، باخد أدوية معينة، طب إيه الدواء اللي بتاخده؟ بشوف الدواء اللي بياخده هل هو مثلا كابتوبريل، ليسينوبريل، كل الايس انهبيتور. فالعلاج بتاع هذه الحاله ان هو بيبدا توقف العلاج لمده 3 ل 4 اسابيع، تبدا ترجع تاني، تبدا الكحه ما يعني ريزولف او يبدا يحصل علاج اوتوماتيك بدون اي مشكله خالص. يبقى انا بتكلم دلوقتي يا جماعه على 6 اسباب رئيسيه احطهم في دماغي اما تجيلي الكحه. 85 ل 90% هي فيرال انفكشن، راينو فيروس. بعد كده في 5 اسباب كمان من ضمن الاسباب. اول سبب من ضمن الاسباب بالنسبه لي ان هي تكون اور ايرواي كوف سندروم اللي هي الرجيك راينيتس، او يكون ازمه زي ما احنا اتكلمنا، او تكون نمونيا التهاب حاد في الشعب الهوائيه او التهاب رئوي حاد، او ان هي تكون كروب اللي هو طبعا موجود في الاطفال، او ان هي تكون ايس انهبيتور. نبدا نقسم ال5 اسباب دول حتى على حسب السن.
اول حاجه بالنسبه لي الابر ايروي كوف سندروم. بيبقى المريض في الحاله دي بيحس يقول لك بحس ان انا في افرازات نازله من الساينس او من مناخيري على الثروت على الزور، بحس ان انا محتاج ان انا انضف زوري باستمرار، وان انا ببلع افرازات يعني مالحه او طعم الملح. ده السبب الاول. تاني حاجه بالنسبه لي كرونيك برونكايتس، ان هي يكون التهاب في الشعب الهوائيه نتيجه سد رئويه. هذا الشخص او هذا المريض بيكون سنه اكثر من 40، بيكون عنده هيستوري للكحه لاكثر من على مدار اليوم لاكثر من 3 أشهر متتاليه في اخر سنتين، ويكون هيفي سموكر. ده الثاني. نيجي للكروب اللي هو اللارنجيو تراكيو برونكايتس، اللي هو الخناق زي ما احنا اتكلمنا. الطفل من 6 أشهر الى 3 سنوات او من سنه الى سنتين، الكحه صوتها مميز جدا. بيبدا المريض ده طبعا السبب الرئيسي بالنسبه لها بيكون بارا انفلونزا فيروس. ده بالنسبه ادي ثالث حاجه. رابع حاجه اللي هي الازمه يا جماعه، وقلنا الازمه بتبدا مع الطفل في سن صغير من 6 ل 8 سنوات او من 5 ل 8 سنوات. يبقى انا الطفل بيجي لي على مدار السنه، او بساله ان يقول لك او بسال ابوه وامه يقول لك ان هو جاله اخر يعني كل 15 يوم يا دكتور او كل شهر بتجي له هذه او هذا الدور من الكحه. وكمان في هيستوري موجود بالنسبه للاسره، موجود في حساسيه او الطفل ده مصاب بنوع معين من انواع الحساسيه، ده يكون هو السبب الرئيسي الازمه. نيجي بعد كده على النمونيا يا جماعه، اللي هي التهاب الشعب الهوائيه الحاد، وهو نوعين، يا هوسبيتال يا كوميونتي. ويكون السبب الرئيسي في الحاله ديت هو بكتيريال انفكشن، يعني حصل فيرال انفكشن ما تعالجش على مدار طويل من الزمن، بدات يبقى بعديه بكتيريال انفكشن سكندري ستريبتوكوكس نمونيا، ودي تعمل لي الالتهاب الرئوي الحاد. وفي الحاله ديت الكحه بتكون مصاحبه بشويه اعراض اخرى مصاحبه ليها، اهمها الفيفر اللي هو الحراره بتبقى 40 و41، وفي الحاله دي لازم الجا لانتي بايوتيك كتريتمنت. اخر حاجه اللي هي الايس انهبيتور، ان المريض ده بتساله هو بياخد ادويه ولا لا، زي الايس انهبيتور او البيتا بلوكر او النون ستيرويد الانتي انفلاماتوري. اشهرهم الايس انهبيتور اللي هي انديوس الكحه بالصوره دي. في اسباب اخرى يا جماعه اللي هي فيري انلايكلي، مش شائعه خالص، لا قدر الله هارت فيلير. طبعا المريض بيبقى اعراضه ظاهره وهو معروف ان هو متشخص هارت فيلير، وبالتالي الكحه بتكون سبب من هارت فيلير. او لا قدر الله برونكيكتاسيس اللي هي يعني في اخر او تاخر السي او بي دي او تاخر السده الرئويه كبير جدا، يبدا يعمل لي برونكيكتاسيس اللي هو ديستراكشن كامل في استراكشر او ايروي من اللنج. وبعدين لا قدر الله كارسينوما، وقلنا الكارسينوما في الحاله ديت بيكون فيه هيموبتيسيس، يعني فيه بلغم مصاحب بدم. الدم في الحاله دي بيكون دارك ريد كلر. او الجيرد ان هو طبعا ده عنده الام معده او ارتجاع معوي او ارتجاع حامض معوي، يبدا يظهر له او يبدا يطلع له من يخرج من المعده على الفم فوق، فيبدا يثير الكحه. او اللنج ابسس اللي احنا قلنا في الحاله دي بيكون لون المخاط رائحه المخاط رائحه نفاذه وسيئه جدا جدا جدا، فيكون بالنسبه لي اللنج ابسس او الخراج الرئه هو الاساسي. في الحاله دي بيكون في الاول نون برودكتيف كوف مع بالورتيك بين، يعني الم شديد، بيبدا بنون برودكتيف وبعد كده تبقى برودكتيف بسبيوتم لونه او رائحته نفاذه جدا جدا او سيئه جدا جدا. طبعا برضه بيبقى مصاحبها فيفر كبير او مصاحبها يعني حمى شديده او ارتفاع شديد في درجه الحراره. ده بالنسبه يا جماعه لكل اسباب الكحه. وبعد كده ان شاء الله في الجزء الثالث هتكلم عنها ازاي اعمل تريتمنت للكحه.